يا جماعة في هنا أطفال ساكنين في البيت ولا إيش؟ المكان كله ألعاب. شوف المشكلة، شوف كم له سنة باين، يعني زي هذا اللعبة ولا سطل ولا إيش، ما حد مسكه من سنين. هذه الألعاب شايفين في كل مكان ألعاب. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. وهذه ألعاب هنا، هذه حلاوة وباين عليها حديثة. يعني هل معقولة فعلا في حرمة عايشة هنا لحالها ولا أطفال؟ انتوا شايفين كله ألعاب المكان. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف حتى الشباشب هنا شايفين، اسمع الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصوت من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أمي، يا أمي، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جاي أساعدك يا أمي، أنا جاي أساعدك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب طيب طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا، هذا لازم يتدخلوا الشباب على بسرعة. لا، الوضع هذا ما يطمن لحالي، لازم اخذ مدري. بس الوضع ما هو جيد. شفتوا انتوا فين الخروج؟ شفتوه انتوا صح؟ شباب خلوكم هنا عند المدخل عشان لا احد يطلع. تعالوا، ما حد دخل. لا تسب الحين، ندخل ونشوف كل شيء مع بعض. لا لا، ادخل ادخل معنا، ادخل معنا يا ابن الحلال. تعال عند الباب عشان ما حد يطلع. والله حرمة يا جماعة، والله حرمة، والله. تعال تعال هنا. طيب جيب. متأكدين من يوم انا فيه؟ لا والله. تعال تعال ادخل. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا معي عشان لا سامح الله ولا شيء ولا حد تكونوا انتم شاهدين. والله حرمة. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال لا تخافوا، تعال تعال حبيبي، مو مسكونة والله، بشحم ولحم يا جماعة، بلا مسكونة بلا هذا. انتم مشكلتكم. ادخل معي الحين هذا الدخلة، وحتى المتابعين كلهم اي شيء تشوفونه زي كذا، تكون مريضة تكون شيء، مو على طول تحكمون عليها جن، الله يسامحكم. ايش فيها يا اخي؟ طيب خلاص ادخل معنا نساعدها. هنا. طيب. طيب انت تعال نسألها. والله يا جماعة انها حرمة مريضة باين عليها. ادخل معنا عشان يصدق، لا تخافوا، انا معكم، لا تخافوا. تعالوا. تعال يا حبيبي، تعال تعال، انا معكم. واللي احسن مني واحسن شيء في الكون انك تذكر، قول اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وادخل معنا. يا بنت الناس، ترى والله احنا جينا بنساعدك، ما احنا ناويين اي شيء. تعالوا. اعوذ بكلمات، قولوا يا جماعه اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا تخاف لا تخاف، انت ليه مخروش؟ لا تخاف. هنا بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اعوذ ذا فيكم، اذكر ربك وخلاص. والله بنت. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال نشوف هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا ما في شيء. تعال تعال. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بنت الناس، شوف ألعاب في كل مكان. خلاص يلا مش لا لا أنا استنى، لازم والله يا أبوي. أنت يعني تخيل يطلع جن يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال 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 تعال. بسم الله. جينا نساعدك، جينا نساعدك. شوفها، تعالي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات. تعال يا حبيبي، لا تخافوا يا جماعة، لا تخافوا، والله بشر، أنت بشر. تعال تعالوا يا جماعة، خلينا ناخذها على الأقل. يا هو أبو قلبكم، استنوني عند السيارة، لا تسووا ولا شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله يا بنت الناس، أنا جاي أساعدك. أنت تعالي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أساعدك والله يا جماعة، بنت صغيرة هذه. فين أهلك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة شكلها سنين هنا ريحة. إيش هذه معاها؟ يا جماعة ترى العيال ذولا جبنة. تعالي يا بنت الناس، تعالي تعالي حبيبتي تعالي، أنا بساعدك بساعدك. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. تعالي يا بنت الناس تعالي، طب فكي فك يدي، تعالي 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 بساعدك، تعالي هات يدك هات يدك. طيب أجيب لك أجيب لك الإسعاف، أجيب لك الإسعاف. طيب كم عمرك؟ بساعدك يا بنت الناس والله بساعدك. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب أشوف وجهك لما بنصور. طيب تعالي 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 بس بساعدك يا بنتي والله بساعدك. بسم الله الرحمن حولتها مسكين. هات هذا هات هذا. لا خلاص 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 خلاص. طيب اهو خلاص اساعدك. شوفوا العابها مسكينة، كيف بنت عايشة هنا. خلاص يا بنتي خلاص. شوف مسكينة، كيف اخذها هذه ولا كيف ابلغ انا هنا ولا ايش اسوي؟ الجبنة ذولا. خلاص يا بنتي خلاص خليك هنا، ارجع. طيب ارجع غرفتك. بسم الله الرحمن الرحيم. والله غلبانة ماسكة جزمتها مسكينة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة ايش اسوي قولوا لي والله يا جماعة شكلها ما تتكلم عربي. لما قلت لها come in with me، me good man، me مثل same بابا، come in، come come come، no problem no problem، come come come، okay okay، come in come in now. يا جماعة ما تتكلم عربي شكل. Come in come in come in baby، come in come in here، come. Okay okay، no problem، okay، come، you need go، come come. والله شو اقول انجليزي. Okay، come in here، come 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 in come in come in، yeah come in. شوفوا بالله، شوفوا الرمم ولا واحد بقي. بالله هذولا اخذهم معاي مغامرة. هي بنت مريضة نفسية، حرام عليهم والله حرام. ايش الخوف ذا يا جماعة، حرام عليكم. بسم الله الرحمن. انا لازم احاول اطلعها، بوقف السنابات شوي لين نشوف لنا حل معاها. شوفوا الرمم اللي فقعوا، تدرون من فزع لي؟ شوف تتذكروه؟ تتذكروه؟ اما هذول كلهم رمم وانا اتفاهم معاه برايش. هذا كله خوف على بنت انت شفتها، بالله ما هي غلبانه؟ بنت ما تحتاج مساعده. بسم الله الرحمن الرحيم. نوديها المستشفى. السلام عليكم بنتي. خلاص خلاص يا بنتي خلاص. خلاص يا بنت اختي خلاص خلاص. شوفوا المسكينه، شوفوا بالله، شوفوا حالها، شوفوا حالها الغلبانه، شوفوا يدها كيف مقطع مسكينه. والله شوفوا يا جماعه، من اغرب المواقف اللي انا عشتها في حياتي، مو بس يعني في حياتي والله. البنت الان هنا جينا بنسلم البنت، والله ما بقي منها الا هذا الشيء. كيف شردت، كيف ما ادري ما ادري ما ادري. شوفوا ايش لاقي. هذه كانت تلعب فيها، وهذا الله يكرمكم هذه جزمة، هذا قرآن. شايفين القرآن؟